يلا. يلا، اللهم صل على محمد وال محمد. كوخ الحريه على الشارع على مقام من قابل كفيل. تكرمون، شحاطه رجالية 1 على 1. تعال لحق على السريع، تعال اخذ اصبع لو مو اصبع. اصبع. و thank you for من دقات جوز we are لو لا؟ إيه. شنو يعني؟ ننطر للترجمة. عافية. تعال يا عمو تعال. بعد جمال، هذا الجمال اربع الوان توفرت عمو، جوزي وعسلي وبيجي مالتها تقصر. هذا اصبع، هاي ثلاث الوان. لا. والاسود مالتها standard موجود، قياساتها 40، 41، 42، 43، 44، 45، والوان تجنن. كل هذا الجمال والبداعه يم كوخ الحرية على الشارع العريض مقابل الكفيل. ببيش؟ ب 3000. ب 3000 وبس يمي. عنوان ضماننا بغداد الحريه، شارع العريض مقابل من؟ قابل كفيل. ب 3000 بس يمي. اول واحد هذا رجل الحجية راح اصمطه بوحده جديدة حلوه، لون جوزنطي مرتبه، كون واحدة مرتبه ب 3000 وبس يمي. عنوان ضماننا بغداد الحريه، شارع العريض مقابل من عمو؟ قابل كفيل. ليش ما تقطعين؟ مش لعتي قلبي، عندي وايد اصفر قطع.